سيدنا السلام عليكم، ونتمنى لكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. ما غاديش نهضر بزاف، شوفوا هاد la vidéo وردوا عليا. شوفوا التصرف ديال هاد القطيطه وشوفوا التصرف الاعظم ديال هاد الشيخ، ديال هاد الامام، وهي القطة كتسلق الصدر ديالو، وشوفوا الطريقة كيفاش تعامل معاها. هاد الفيديو سيادنا ما لقيت شي كلمة باش نوصفو، داكشي علاش غنخليكم نتوما وصفوه بطريقتكم. كاين اللي غادي يوصف الفيديو عنده علاقة بالرحمة، وكيفاش هاد الشيخ كيفاش تعامل معاها، وكيفاش الطريقة اللي طبطب عليها، وكيفاش تسلقات الصدر ديالو وصلت حتى جيت العنق ديالو كتبوس فيه. شوفوا الفيديو مزيان وتمعنوا فيه. انا يا شخصيا شفت الفيديو هاد الصباح، حتى انا بحال الاغلبية ديال الناس عاودتو pas mal de fois حيت حرك فيا بزاف ديال الحوايج. وهذا message لاي انسان كيشاهد هاد la vidéo: الرحمة تخلقت معنا والرحمة غتبقى حتى اليوم القيامه. كاين بزاف ديال الناس كيحاولوا ما امكن يدفنوا هذا الاحساس في حد ذاته، انه يكون رحيم بالناس. وواحد النقطة مهمة سيادنا متعلقه بالخشوع. شوفوا هذا السيد هذا même si القطة تسلقات الصدر ديالو بقى مكمل الصلاة ديالو، ولا لاحظتوا الصوت ديالو ما تبدلش، بقى مخشع. وهذه النقطة بحد ذاتها بحر وما غاديش نتكلم عليها انا، غادي نخلي الناس المتخصصين في الدين هما يشرحوا لكم هذه النقطه. ملي كتكون انت صافي منغمس ومخشع مع الله عز وجل كترفع وما كتبقاش نتايا plus ou moins كتحس براسك فين. هذه الكلمة دي كتسمى ال proprioception باللغة الانجليزيه، يعني انت كتكونيكتا مع المحيط اللي انت فيه، كتكونيكتا مع الطبيعة اللي انت فيها، او كتكونيكتا مع العمل اللي كتقوم به. كنكونوا بعض المرات كنقراو وما كنحسوش بالوقت كيدوز دغيا، كنكونوا بعض المرات خدامين ما كنحسوش بالوقت كيدوز دغيا. كذلك هو مثال ملي كنتخشعوا في العبادة ديالنا مع الله عز وجل اللي هو الخالق، le créateur، كنخرجوا من هذا العالم. اي واحد القضية سيادنا خصنا نردوا لها البال: القطة تخطات شحال من واحد وجات حتى لعند الامام. علاش بالضبط اختارته هو من دون الناس؟ علاش بالضبط جات لعنده وبقات كدور عليه؟ كان بامكانها مني ما جاوبهاش تمشي بحالاتها، علاش اصرت انها تبقى حداه؟ هذا كيبين العلاقة ديالها مع الامام من قبل، يعني هاد الصورة كتعكس بانه هو كان كيتعاطف معاه من قبل. والعلاقة ديال الامام مع المشاش هي علاقة رحمه، وهو قاس الغريزة فيهم. بارطاجيو هاد la vidéo le maximum، بارطاجيو هاد la vidéo للغرب، بارطاجيو الحديث ديال المصطفى عليه الصلاة والسلام: ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. حنا في قمة الخشوع ديالنا وفي قمة la connexion ديالنا مع الخالق، ها هو جا واحد المخلوق صغير بيناتنا. وشوفوا شوفوا، واخا نعاودوها 100,000 مره، واخا يجيو المخرجين ديال هوليوود باش يديروا اعاده تمثيل هذا المشهد والقطه يخليوها تطلع ليه في الصدر ديالو، ما غاديش يقدروا، حيت شي حاجة احساس كيحرك داك القطة تجاه داك الامام. وما تصدموش سيادنا من هاد la vidéo، راه قبل من 1400 سنة الرسول عليه الصلاة والسلام كان كيحثنا على هذا الشيء. donc الرفق بالحيوان، ما غاديش نستناو الغرب، جاك وجاكلين وويل سميث هو يعلمنا الرفق بالحيوان. حنا كنعرفوا نتعاملوا مع المخلوقات ديال الله عز وجل. وغادي نعاود نذكركم الحديث ديال المصطفى عليه الصلاة والسلام: ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. واخر كلمة غادي نقولها لكم سيادنا: بارطاجيو هاد la vidéo عندكم، بارطاجيو عندكم سيادنا في les stories باش الغرب يشوفوا vraiment تعاملنا والرفق ديالنا مع الحيوان. ça marche، تحياتي لكم. وغادي نشكر مرة اخرى هذا الشيخ الفاضل جزاه الله خير على التصرف الجميل والتصرف الراقي اللي كان على طبيعته، ماشي متصنع. ça marche، تحياتي لكم سيادنا.